السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وتكونوا كامل في صحة جيدة، في احسن الاحوال، فرحانات مطمئنات. مرحبا بكم حبوبات، فيديو جديد وروتين جديد. وقبل ما نبداها نحبكم تصليو كامل على الحبيب المصطفى عليه افضل صلاة وسلام، كما نحبكم تترحموا على ميمتي وجميع الموتى المسلمين، ربي يرحمهم ان شاء الله ويغفر لهم ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنة بجوار حبيبه المصطفى، امين يا رب العالمين. جمعه مباركة حبيبتي، تنعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب. donc حبيباتي، la routine تاعنا تاع نهار اليوم راح نشوفوا فيه بزاف حاجات، نقول لكم ما تزابيوش la vidéo، تبعوها للاخير. وقبل ما تبداوها ما تنساونيش بهذاك ال j'aime وال commentaire الحلو كيما نتوما. هنا حبيباتي راح نشارك معكم روتين تاع عشية العيد مع deuxième jour تاع العيد، واش كنت درت كامل هنا. عشية العيد حبيباتي، من بعد ما كملنا هذيك الروينه، تعرفوا يعني نهار العيد الكبير ربي يتقبلوا منا برك، فيه الخدمة ما تفضش. فبعد ما كملنا الغداء حطيت هذوك المعينات صراحة كامل في la vaisselle معمرين دسومات، شعلتها، سيقنا الكوزينه، دوشت انا ومرت سلفي، ومن بعد حكمنا بلايصنا، توانسنا شوي ورقدنا، قيلنا هذيك التقيله الاسطورية اللي تكون نهار العيد الاضحى. فرقدنا هنا، نط شوية هذيك 5 تاع العشية مباشرة ندير العصبانه كما قلت لكم. يعني سيرتهم هنا البنات، انا يعني ملي جيتهم كنا لدار عزوجتي نلقاهم يديروا العصبانه نهار العيد. حنا في باتنا يديروا الراس يا البنات، يعني بوزلوف يطيبوه، mais صراحة نحيناها، عدنا يعني نهار العيد تكونوا déjà مقهومين وتزيدوا ديروا الراس ما هو ثقيل، فنحيناها، عدنا ما نطيبوهش، نديرو هكا حاجة اللي تكون خفيفة فقط. وهذه البنات اول خطره نطيب العصبانه في داري، يعني من داري ديما ديما كل عيد، يعني عندي 15 سنة الله يبارك وانا نعيد عندهم، ديما ديما ناكلها في دار عزوجتي. العيد هذا درتها comme عندي سلفي ومرت سلفي، درتها لهم، تعشينا بها وتلمينا كامل مع بعضنا، وعدها واحد النهار يا البنات بزاف بزاف هايل. والعيد كما نقولوا صراحة تاع اللمة، يعني كي تكون اللمة تكون هذيك l'ambiance، هذاك الضحك والقصرة، يعدي نهار خفيف ظريف ما تحسوش كامل به، surtout مع الدراري، هم داخلين هم خارجين، هم يتعايطوا هم يتبكاو. donc صراحة عدها هايل وعدها خفيف. نصبت عشايا ولا تفتفت عشايا البنات، حطيته يطيب ورجعت لهنا للحم كان جابهولي الزوج من عند الجزار، يعني من بعد ما تغدينا هز الجزرة اداها للجزار يقصها له. خير وخير يا بنات، خير من تعبها، parce que déjà كان تعب في الذبيحة، يعني ذبح نتاعنا وعاون الجيران الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، يعني جيران البنات يتعاونوا كامل مع بعضهم في الاضاحي نتاعهم كامل كامل. فحكمت هذيك الجزره البنات قسمتها، اكيد كما كنتوا تشوفوا هذوك les sachets congélation نتاعي والاخرين الابيض اللي كانوا راح يخرجوا كما تعرفوا، يعني الثلث يكون هديه، الثلث يكون صدقه، والثلث نحكموه حنا. فقسمت وخليت الشيء اللي كتبه ربي ومديت الشيء اللي كتبه ربي، ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. من بعديك زدت لميت هذيك الدنيا كما قلت لكم، نهار العيد الاول والثاني والثالث تكثر فيه الخدمة، يعني قد ما تسيقوا البنات سبحان الله تزيد تعاود الدنيا كامل تدسم. فكنت هزيت هذيك الهلمه كما نقولوا كامل انا ومرت سلفي، صراحة عاونتني يعطيها الصحة وربي يحفظها ان شاء الله ويصلح لها في وليدها. فهزيناها من بعديك حطينا العشاء، وللاسف البنات ما صورتش العصبانه malgré يعني كنت صورتها مع الاول باش كي نحطها في الطابله وكلش، نسيت كامل اني نصورها حتى كملنا. روحوا البنات شوية هذيك 12 تاع الليل روحت لدارها. انا هزيت هذوك المينات برك دخلتهم la vaisselle ورحت رقدت، طحت KO. الغدوه من ذاك نضت سيقت الدنيا ورجعت لهنا الغداء. زاد البنات comme عزوجتي كانت عيدت عند سلفتي اللي هي اخت زوجي، ف مالفا يعني ثاني deuxième jour نروحو نتغداو عندها. الكسكسي السنة طيبته في داري كما راكم تشوفوا. انا الكسكسي تاع العيد ولا حتى دار عزوجتي الكسكسي تاع العيد يديروه غير بالحمص واللحم، هذا مكان. دوزنتو البنات كما كنتوا تشوفوا، قليت اللحم تاعي، من جهة اخرى كنت شمخت الكسكسي، درت له شوية ملح. وزيت وحطيته يفور. وقولوا لي نتوما البنات واش ديروا في deuxième jour نتاع العيد، est-ce que تعيدوا في دياركم ولا تروحوا لدار الوالدين ولا دار عزوجتكم؟ كما قلت لكم انا يعني والفت ديما نروح لدار عزوجتي، كيما نروح لهاش يا البنات تجيني حاجة ناقصه. نتلموا كامل تما، سلافاتي مرت سلفين يعني نتلموا كامل عندها حتى لليل باه نروحوا. قلت لكم نوض درت الكسكسي تاعي كما راكم تشوفوا يفور، وزدت درت مع الدنيا هزيتها كامل سيقتها فحتها البنات وعطرتها، وكنت فتحت كامل التواقي parce que البنات تعرفوا ايامات العيد تعود هذيك الريحة تاع اللحم الدور، surtout من تكون مغلوقه الريحة هذيك البنات ما تحبش تروح. فقلت لكم حليتها كامل سيقت عطرت الدنيا très très bien. رجعت لهنا للمرقه تاع الكسكسي تاعي اللي كانت تقلات، يعني خليتها عفوا تقلات très très bien، ومن بعد مرقت غلقت عليها خليتها طيب. هنا الكسكسي تاعي déjà راهو فار التفويره الاولى، راح نحيه نشمخو بشوية نتاع ماء ونزيد نفورو التفويره ال deuxième. ومن جهة اخرى كنت درت السلطة تاعي في الماء، كنت غسلتها وخليتها في الماء وزعما باش نقلي شوية نتاع فلفل حار. finalement كنت درتو كامل حميص، فما شريتش البنات يعني الخضرة صراحة قبل العيد كان كلش زايد السعر تاعو الله المستعان ويا حليل يعني الزوالي. الجرايوات وصلت حتى ل 25 في 30 الف الكيلو، الخيار 25 الف، يعني الله المستعان. شريت يعني غير شوية نتاع فلفل حلو وحار وحبيبات نتاع لفت برك ولا تاع خردل، هذا مكان. فهنا البنات قلت لكم درت له تفويره ثانية، وتبا تشوفوا في روتين. حبيت نجاوب واحد المشتركة اللي خلات لي في التعليقات، قالت لي جاوبيني يا ام شهاب، est-ce que الاضحية تاعك تاع العيد شارك فيها الزوج نتاعك مع سلفك ام لا؟ parce que انا الزوج نتاعي كان راح يشارك مع خواتاته في زوج، فقالوا له لا يجوز. اكيد حبيبتي في الاضحية نتاع العيد surtout في الكبش ولا في الجدي كما نقولوا حنا المعيز، لا يجوز عفوا الاشتراك في الاضحية، لازم تكون باسم رب هذيك العائلة. اما بالنسبة يعني للبقره والجمل فيجوز الاشتراك، يعني من زوج لثلاثة حتى لسبعة فيها عادي جدا. اما كما بالنسبة للخروف ولا الكبش لا يجوز. يعني البنات شوفوا هذوما الامور نتاع الدين ما نحبش نفتي فيهم، نحب هاد الحوايج يكونوا الاهل الاختصاص. اما كي تكون هكا يعني فكرة ولا حاجة نكونوا متاكدين منها، فنحب يعني نعطيكم رايي فيها ولا نجاوبكم عليها كي نكون يعني متاكدة منها. اما حاجة كي نكون مانيش متاكدة منها البنات فما نحبش كامل كامل اني نفتي فيها، parce que الفتوى لاهل الاختصاص. هنا حبيباتي كان الكسكسي تاعي طاب، لقيت غير هذوك زوج قرون تاع فلفل لحتهم في المرقه نتاعي، درت شوية تاع سلطة كيما راكم تشوفوا. والكسكسي تاع العيد قلت لكم ما درتش فيه كامل كامل الخضرة، هاوليكم وجا واش نقول لكم يشهي شهيتكم كامل في الجنة. حطيت لهم تغداو الحمد لله على النعمة اللي عطاها ربي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال، والعقوبة ان شاء الله للعام الجاي، وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله صالح الاعمال. تغدينا البنات، كنت هزيت هذوك المعينات زدت دخلتهم lave-vaisselle. صراحة هاد ال3 ايام راني غير الحاجة اللي تتحط نحطها في lave-vaisselle نشعلها ساعات اخرين خطرتين في النهار ولا 3 خطرات، ما غسلتش كامل بيدي tellement التعب والجري. فتغدينا ورحنا قيلنا حتى الجوية هذيك 5 تاع العشية، نضت جبت حويجات وليداتي تاع العيد كنت شريتهم لهم البنات من باتنا كي كنت في دارنا، شريت لهم ماتشي ماتشي كيما يقولوا شهاب ومعاذ، شريت لهم هذا les ensembles تاع le lin اللي راكم تشوفوا فيهم جايين هكا في ال bleu ciel مع des sandales عفوا في ال noir. حبيت انا زعما نشريهم des sandales في ال blanc، finalement ما لقيتش البنات في ال blanc، شريت لهم هكا des sandales في ال noir. وجنجونه كنت شريت لها jupe مع تريكو تاعو sandales في ال blanc. دوك تشوفوها ليكم لهنا نتاع معاذ الاولين، وهذوما تاع شهاب، وجاوهم واش نقول لكم يهبلوا يهبلوا. دوك تشوفوا كيف ما بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ كامل اوليداتكم. وبما انه يعني نهار الحد ان شاء الله راح تكون اول ايام شهادة البكالوريا، يعني امتحانات شهادة البكالوريا، ربي يوفق كامل وليداتكم، كل وحدة عندها وليدها ولا بنتها مقبلين على شهادة البكالوريا، إن شاء الله ربي يوفقهم وربي ينجحهم، وإن شاء الله الله لا يغير أم، إن شاء الله كامل كامل تفرحوا بوليداتكم. donc هام ليكم les sandales اللي كنت شريتهم لهم، وكنت خلصتهم لهم ب250 للوحدة. شوفوا انا البنات في العيد الكبير. نحب نشري لهم حاجة اللي تكون موافقة في السعر. يعني العيد الصغير نشري حاجة تكون غالية، اما بالنسبة للعيد الكبير مع المصاريف وكلش كيما نقول لهم انا على العادة هذا ما كان حاجة اللي تكون جديدة وبرك. فديما نشري حاجة اللي تكون موافقة. هاوليكم l'ensemble نتاع جنجونه، la jupe وحده والتريكو وحده. زدت شريت لها صندال من عند جويا البنات اللي جاي في باتنا، خلصتها ب 220 الف. هذا هو قشهم البنات، ودوك تشوفوا كي لبسته لهم. من بعد كنت وجدت روحي انا ورحنا عند عجوزتي، عشينا عندها، تقهوينا لتما وتعشينا عندها. فالبنات ما صورت لكمش يعني عند عزوجتي، نسيت كامل تينا مع القصرة والضحك والشياخة، نسيت كامل اني نصور لكم. هاي لكم la sandale تاع جانا، وهذا هو قشهم. قولوا لي البنات واش رايكم فيه، est-ce que عجبكم ولا ها؟ قولوا لي زاد البنات deuxième jour تاع العيد وين تعقبوه، est-ce que تروحوا لداركم الساعة دار ميمتكم هي الاولى ولا دار عزوجتكم؟ donc هاوليكم هنا البنات من بعد ما لبسوا قشهم وجدوا رواحهم، بسم الله ما شاء الله جاو بزاف بزاف هايلين. واول خطره يعني نلبس لهم matchi matchi كيما بعضاهم، finalement جاو بزاف بزاف هايلين. ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ كامل اوليداتكم. هنا البنات نكون وصلت لنهاية la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى انها كانت خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى انها نالت اعجابكم. وإلا عجبتكم حبيباتي نقول لكم ما تنسونيش بهذاك ال j'aime وال commentaire الحلو كيما نتوما. ولاول مرة تشوف قناتي نقول لك حبيبتي قبل ما تخرجي منها ما تنسيش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك جديد القناة. ما بقى لي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، واستنوني في فيديوهات جديدة. سلام.